يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون معجنات الجبنة. رح نشتغل اليوم المعجنات بعجينة قطنية رائعة. وصفة العجينة اليوم رح نعملها من أكثر الوصفات اللي أنا بحبها للعجينة. بتطلع فيها المعجنات مثل القطن، بتضلها طرية معكم لأكثر من يوم. وصفة مميزة، تابعوها معي وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحتاج كاستين من الحليب السائل. طبعا عندي هون الحليب لازم يكون دافي. وراح نحتاج كمان هون حبتين من البيض. راح استخدم بياض البيض بالعجينة. الصفار راح اخليه على جنب حتى ادهن فيه وجه المعجنات. راح نحتاج نص كاس من الزيت النباتي، معلقتين كبار من الخميرة. معلقة الخميرة عندي هون راح تكون ممسوحة. راح نحتاج معلقة كبيرة من السكر، معلقة ونص من السكر. بحركهم كثير منيح حتى تذوب عندي الخميرة. بتركهم من 5 دقائق ل10 دقائق حتى تفور. ولازم نتأكد عنا انه الخميرة فارت قبل ما ننزل الطحين. هيك عندي الخميرة تمام. هلا هون رح ننزل الطحين. رح نحتاج 5 كاسات من الطحين. حجم الكاس اللي أنا استخدمته بالوصفة يساوي 300 مل. معلقة كبيرة من البيكنج باودر بالإضافة إلى معلقة صغيرة من الملح. بهيك عندي مكونات العجينة صارت جاهزة. نستمر في العجن حتى تتشكل معنا عجينة طرية متماسكة. راح أحكي ملاحظة بالنسبة للعجينة، خلوها تكون معكم شوي بتلزق حتى وقت التشكيل إنها تمسك الأطراف على بعض، ما تفك معكم أثناء الخبز. هون أنا دهنت إيدي بشوية زيت وحطيت العجينة بصحن نظيف، بغطيها بتركها ترتاح ساعة، بعديها بشتغل فيها. طبعا لازم نغطي وجه العجينة حتى ما ينشف معنا. هيك عندي العجينة بعد ما ريحتها، هون ريحتها مدة ساعة وربع. ما شاء الله العجينة بجد رائعة. عجينة قطنية من الحليب اللي احنا استخدمناه من البيض. في حال ما حبيتوا تستخدموا بياض البيض ممكن تحطوا بيضة كاملة، أكيد بيرجع لكم. هلا هون بعجنها، بطلع الهواء منها، بعديها ببلش أقطع فيها. هون وقت التقطيع دهنت إيدي بشوية زيت، بلشت أقطع فيها على شكل كرات. عدد الكرات اللي أنا قطعتها هون 18 كرة. إذا بدكم حجم الحبات يكون أصغر ممكن تقطعوها لحد 24 كرة زي ما بدكم. بترك هون الكرات ترتاح. طبعا رح أغطيها، بتركها 10 دقائق، بعديها بشتغل فيها. الخطوة اللي بعديه هون رح نحضر للجبنة. بالنسبة للجبنة هون أنا استخدمت جبنة نابلسية مع جبنة عكاوي. ممكن تستخدموا نوع الجبنة اللي انتم بدكم إياها. رح أحط معها الزيتون المقطع، رح أحط معها هون البقدونس بالإضافة إلى معلقة كبيرة من حبة البركة. وراح أستخدم هون كمان معلقة كبيرة من الزعتر الأخضر الناشف. في حال متوفر عندكم الفريش بيكون طبعا طعمه أطيب. وحبة البركة هي نفسها الحبة السوداء. الكميات تقديرية حسب انتو كيف بتحبوا الجبنة بالمعجنات. هلا هون رح نبلش بالتشكيل. طبعا طريقة التشكيل كثير بسيطة. نفرد العجينة، بعدين هون رح أحط الحشوة. حاولوا انكم تبعدوا الحشوة عن الأطراف. ولما نيجي نسكرها بنرفع الأطراف شوي لفوق وبعديها بنسكرها. هون طبعا ايدي كانت ناشفة حتى تسكر معي منيح. هيك عندي صارت جاهزة. هلا هون بحطها على صينية. طبعا عندي صينية مفروشة ورق زبدة. في حال مش متوفر عندكم ورق الزبدة ممكن تدهنوا الصينية بكمية بسيطة من الزيت النباتي وترتبوا القطع فيها. هون كمان حاولوا انكم تعملوا فراغات بين كل قطعة والثانية. قبل ما أدخل الصينية الفرن هون رح أدهن وجه المعجنات بالصفار البيض. طبعا هون صفار البيض أنا حطيت عليه معلقتين كبار من الحليب السائل مع معلقة صغيرة من الخل. ممكن هون ترشوا على الوجه السمسم الأبيض حبة البركة برجع لكم. رح أحكي هون عن الخبز. بالنسبة للخبز رح يكون عندي على درجة حرارة 200، الرف الوسط. أول ما أشوفها إنها تحمرت معي من تحت بشغل الشواية من فوق.
بس أكيد يعني أغلب الخبز كان معي من تحت. المدة ما بقدر أحددها لأنه فرن عن فرن بيفرق، بس أنتوا على النظر، يعني أول ما تشوفوها تحمرت معكم من تحت بتشغلوا الفرن من فوق، وأول ما تطلعوها بتلفوها بقطعة قماش وهي سخنة وبعديها بتقدموها. هيك عندي طبعا بعد ما خلصت كل الكمية. الحجم برجع لكم، ممكن تعملوهم حبات صغار أو حبات حجم وسط، برجع لكم. بس أنا هون عملتهم للفطور، قطعتهم بهذا الشكل. يعني هي كانت معجنات على السريع، ما شاء الله طعمهم كان بشهي مع كاسة شاي الصبح، كانت يعني وجبة فطور مميزة. زي ما حكيت لكم العجينة ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات، والحشوة كمان ممكن تعملوا الحشوة اللي انتم بدكم إياها. وهيك عنا الفيديو صار جاهز، وهيك عنا الوصفة خلصت. بتمنى كثير إنه الفيديو عجبكم، وبتمنى كمان إنه الوصفة عجبتكم. ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها، ويعطيكم ألف عافية، وشكرا جزيلا لحسن المتابعة.